وقت كنت بعمر العشرينات عم بدرس بالجامعة كنت لسه، فعم بنخطب يعني. ايه المهم انه اجوا لعنا خطابين، اجت الوالدة تبع العريس يعني، ايه من كثر ما من يعني من اخذنا وعطينا وهيك، قام قالت لي انه ابني جاي من سفر وما معه وقت كثير وهو تحت، ممكن يطلع يشرب فنجان قهوة يتعرف عليكي؟ قلت لها ايه. نزلت وما عاد طلعت، طولت كثير. بعد شوي اندق الباب واجا رجال ختيار، لا شايب على يعني، ولبسه غير مناسب واصلع وكل شيء كل شيء يعني. انا 20، هو شيء ما بعرف يمكن اكثر من 50. اول شغله اجت ببالي بقلبي خرب بيتها الام، معقولة انا لهذا؟ المهم فوتنا لهذا اليوم وشربناه عصير وقهوة. بعدين قلنا له وين والدتك؟ قام قلنا والدتي؟ قلنا له ايه والدتك؟ قال والله والدتي متوفيه من 10 سنين. قلنا له لكن انت مين يلي نزلت؟ مو انت نادولك؟ قال مو انت اللي بدك تجي لعنا؟ قال والله ما فهمان عليكم. قال اخي خلينا ننزل، قال له انزل انزل لنشوف شو القصة. ونزل اخي معه، لقى سيارتين نفس الموديل، واحد بده يطلع لعند زوجته، طلع عند جيراننا عم يستناها، والعريس وراه بالسيارة، فطلع بالغلط الختيار هذا، تمام، وشافني وعجبته بس ابدا ما عجبني. ايه يعني هيك يعني ضل. وثاني يوم رحت على الجامعة حكيت لرفقاتي بالكلية، ما فهموا المحاضرة لأنه ضلوا يضحكوا طول المحاضرة. ضليت أنا شيء أسبوع يعني عم نضحك عليها هاي القصة. إيه ما بنساها ما بنساها. اعتذرنا لبعض. العريس بعدين إيه صحيح طلع العريس الحقيقي، بعدين طلع مناسب وكل شيء.